أعمال 10:3 يقول إن الله لا يظهر أي تحيز. هو لا ينظر إلى إيمان بعض الناس ويقول لا، هذا ليس جيدا بما فيه الكفاية، هذا لا يمكن أن يشفيك، ثم ينظر إلى الآخرين ويقول هل تعلم ماذا؟ إيمانك؟ نعم، هذا جيد بما فيه الكفاية، سأشفيك لأني أحبك أكثر من الشخص الآخر. هذا ليس هو الحال على الإطلاق. استقر على ذلك الآن. هذا ليس هو الحال. إيمانك يمكن أن يجعلك بصحة جيدة. أي شخص في تلك الحشود كان يمكنه أن يلمس يسوع ويفعل إيمانه ليشفى في تلك اللحظة، لكن واحدا فقط منهم فعل ذلك. قال يسوع ابنتي، إيمانك قد جعلك بصحة جيدة، اذهبي بسلام وكوني شافية من مرضك